السلام عليكم بنات، كيف نتوما؟ مزيانين؟ بخير؟ نتمنىكم تكونوا في احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. عيدكم مبارك سعيد، يدخل عليكم الصحيحة والسلامة وباش كتمنوا ان شاء الله. شاركت معكم بعض مقتطفات ديال العيد وصافي، ونتمنى يعجبكم الفيديو وما تنسونيش من ال like ديالكم والدعم والاشتراك ديالكم، وشكرا بزاف على المشاهده. غنذبحوا مع العجوزة ديالي. كل عام كنذبحوا حنا في دار واحده، يعني كل واحد عنده الدار، شي الفوق شي لتحت، وذبحنا في دار السفليه مره. بدينا بواحد حتى نساليوه، عاود كنبداو في اخر صافي. وهنايا كنا ذبحنا وبدينا عاود كرشه والغسيل ديالها، وانتم عارفين النهار ديال تماره. بدينا نحضروا هنايا بولفاف. الاجواء العيد نتوما عارفين، اجواء العيد الكبير فيه غير تماره تبارك الله، ولكن بحلاوته الحلاوة ديالو، يعني هادشي هذا لابد منه. اي انسان كيعيش هذاك النهار بديك الاجواء و داكشي زعما كيكون مزيون مرة في العام. ايوا نتمنى عيدكم يكون مبروك عليكم ويدخل بالصحيحه والسلامة وبشي رزيق وباش كتمناو ان شاء الله يا ربي.